شكا ما عندنا سنة وشيعه. انت عبيدي انا وائلي، انت عبيدي انا وائلي، من رخصتك. انا رجال اكاديمي مثقف، اعرف شلون حكيك. تنقلها بامانه، بكل امانه للسيد العبادي، قل للعالم ترى تسبيكم من الصبح لليل، من الصبح لليل تسبيكم. ليش العراق هيك؟ الاعلام يطلع عندنا بلد حريقة قداته، الدنيا محترقه. ليش؟ احنا مو ولدكم؟ ما تريدونا؟ انا زادني شرف، زادني شرف من طرد بالطيارة. تعرفني؟ تعرفني؟ هذا زيج العراق، هذا زيج العراق الشريف اللي دابح على بيته. راح ابوي الله يرحمه قال ولدي سافر ترجع العراق لا تعوقوه، وراح ابوي. العراق عراقنا، من رخصته كان رافع ايدي شمو بين. العراق عراقنا، اللي بالكراده واللي بالمدينة واللي ببغداد جديدة واللي ببلد ولدكم. امانه تنقل انهيار، قل له مواطن شيخ زيجه قدام سبع الدجيل، هذا البطل الحمد جار. قل له امانه امانه صفوها بيناتكم، ترى ضربه الله هي القوية. ضربه الله هي القوية. من رخصتك ولا 3000 واحد بالعباس ابو فاضل يطبوا لهم للسجن مال حوت. انت شريف وانا احبك، ما عندي لا عسكري، وجاي اقول لك انا شريف، انت شريف واحبك، لا عسكري ولا اريد اوصل لك. من صعدت بالطيارة انا صعدت بالطيارة، انا العراقي. نعم. وامانه انقل لهم اياه، انا حاكي امانه انقل لهم اياه. شقي زيجي للعراق، لامهات الشهداء، للشباب الطلاب الجامعات الخريجين، للشباب الحلوة اللي راحت بالكراده وببلد وببغداد الجديدة. انا مريض والله العلي العظيم، يوميا ما نايم الصبح. امانه السيد الدفاع الشريف انقلها لهم للغبان، غير الغبان انا ادبيا ما اتجاوز على واحد، بس قل للعراقيين ترى يسبون بيكم، والله يوميا يسبون بيكم. روح للكراده شوف الكراده صار بيها، بس شمع وبكي، المسيحي والسني والشيعي والكردي كلهم قاعدين. انا فرحت من صعدت بالطيارة انت واخوي، اخوي امانه من يوم سبع الدجيل هذا امانه حملك اياها، تقول له ترى العراقيين كافي. جزاك الله خير. شكرا، بارك الله.